بونجور تو الموند. اليوم حنديرو اون بوش او سيترون مورانغي. هنا عندنا لو بسكوي على فاني. هاد لو بسكوي على فاني خدمناه بليزيور فوا معاكم، درناه فيديو، نحط لكم لو ليان. الوغ شوفوا هاد البسكوي يجي بزاف خفيفه، شوفوا فوالا يدور كيما تحبوه. انا نستعملوه في لي غولي و ميم طون نستعملوه في لي جينوازا، نطيب باغ بياس وندير ان مونتاج. الوغ هنايا بور لو بسكوي على فاني، هنا لو سيرو ا 30 شفتوه بليزيور فوا معايا. عندي كيلو سكر، 2 كيلات تاع ما. كي يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق، نطفي عليه ونخليه حتى يبرد لو سيرو تاعي وندير له لافاني. وهنايا لا كريم اللي حنفوغي بها لو بسكوي ديالي، لا كريم باتيسيير او سيترون. هنا خدمنا دو كريم، خدمنا لا كريم باتيسيير وخدمنا لا كريم او سيترون. الوغ شوفوا كيفاش خدمنا لا كريم باتيسيير او سيترون. هنا عندي في الكاسرونه عندي نص لتر حليب، عندي مايزينا، عندي 80 غرام مايزينا، سكر 125 غرام سكر، وعندي اون كيارا ديسير لافاني. هنا نوجدوا لا كريم باتيسيير، نديرو بارد في بارد. نحط المايزينا اللي قلنا 80 غرام، ونزيد السكر 125 غرام، فوالا. كي نشوف لي 3 انغريديون تخلطوا لي بيان، ونحط الكاسرونه تاعي فوق النار ونقعد نخلط بلا ما نحبس حتى تعقد لا كريم باتيسيير. وكي نشوف لا كريم باتيسيير تاعي عقدت لي نخليها دقيقه لو طون لا مايزينا تاعي طيبه. فوالا. الوغ شوفوا معايا كيفاش عقدت لا كريم باتيسيير. نهويها شويه، هنا نزيد لها لا كويير ديسير لا فاني. فوالا دوك هكذا نديرها في ماليمونتير، نديرها اون كونتاكت باش ما ديريش لا كروت. ونحط الكاسرونه تاعي فريجيدير، لازم لا كريم باتيسيير تاعي تبرد. نجوزو نديرو لا دوزيام كريم، نديرو كريم او سيترون. فوالا هنا باش نديرو لا كريم او سيترون. هنا في الريسيبيون عندي 2 حبات بيض، عندي 100 غرام تاع السكر، عندي شويه مزاج دو سيترون. هنا في الكاسرونه درت 50 غرام تاع لا مارغارين، وزدت لها 100 مليلتر تاع جو سيترون. الوغ دوك الكاسرونه تاعي نحطها فوق النار باش لو جو سيترون تاعي يسخن. وهنايا 2 حبات بيض نزيد لهم 100 غرام سكر، ونزيد لهم لو زيت دو سيترون. هنا نخلط جوست السكر تاعي يذوب. هنا كي نشوف السكر تاعي داب، شوفوا هنايا او سخن معايا لو جو دو سيترون، نحطو اون فيلي ونحركها. فوالا ونض كلش في الكاسرونه. فوالا دوك الكاسرونه تاعي نعاود نحطها فوق النار ونقعد نحرك بلا ما نحبس. النار ما ديروهاش قويه، ونقعد نحرك حتى نشوف لا كريم او سيترون تاعي تقالت، تولي لا تيكستور تاعها تشبه لا كريم اونغليزا. اللي يحب يشوف لا كريم او سيترون كيفاش خدمتها من الاول حتى الاخر نحط لكم لو ليان، تشوفوا لا فيديو كيفاش خدمت لا كريم او سيترون. فوالا دوك نحط الكاسرونه تاعي فوق النار. فوالا شوفوا معايا كيفاش تولي لا كريم او سيترون، تجي لا تيكستور تاعها. شوفوا اون ديري لا كريم اونغليزا، بصح كي تبرد تعقد لكم. فوالا دوك هكذا نهويها شويه. دوك نديرها فيم اليمونتير، نديرها او كونتاكت باش ما ديريش لا كروت، ونديرها فريجيدير. لازم لا كريم باتيسيير ولا كريم او سيترون لازم في زوج يكونوا باردين باش كي نخلط لا كريم او سيترون ولا كريم باتيسيير تولي عندي كريم باتيسيير او سيترون. الوغ هنايا شوفوا لا كريم باتيسيير وشوفوا لا كريم او سيترون. هاي ديك لا كريم باتيسيير كي تبرد تولي شاده روحها. دوك نحطها في كوب، نضربها شويه بالفوي باش لا كريم باتيسيير تاع تطلق روحها. فوالا وشوفوا هنايا لا كريم او سيترون، شفتوها مع الاول كيفاش تكون لا كريم او سيترون. لا تيكستور تاعها تشبه لا كريم اونغليز. ومن بعد كي تبرد شوفوا تعقد لا كريم او سيترون تعقد لكم.
شوفوا كيفاش تولي لا كريم باتيسيير. تطلق روحها. دوك هنايا نزيد لها لا كريم وسيترون، نديرها كاع لا كونتيتي اللي خدمناها. دوك نضربها شويه بالبيتران باش تخلط بيان لا كريم باتيسيير مع لا كريم وسيترون. هنا نحبط في لي باروا. فوالا هذه هي لا كريم اللي حنفوغي بها لي بيش تاوعيا. حنديرو دو بيش. شوفوا هاد لا كونتيتي تاع لا كريم اللي حنفوغي بها لو بسكوي تاعي، ندير بها دو بسكويه. واحد نكوفري لا بوش تاعي بلا مورينغ ايطاليان، و لو دوزيام نديرو بلو كلاصاج ميروار و سيترون. الوغ نبداو نديرو لو سيرو تاعنا. فوالا هنا شربتو بيان. هنا نحط لا كريم. دائما تخلو 1 سنتيمتر في لي دو كوتي. نيطالي لا كريم ديالي، ما كثرش بزاف باش ما يقهموناش لي كريمه. فوالا وندور البسكويت تاعي. كي تدوروا البسكويت تاعكم دوروه بالبابي كويسون باش يجيكم ساهل. فوالا نزير بيان. نحي البابي كويسون. فوالا نوجد بابي كويسون واحد اخر باش نحط فيه البسكويت ديالي، باسكو هاد البسكويت بزاف خفيفه. دوك انا واش ندير، فوالا باش يشد بيان روحو. هكذا البسكويت راهو بزاف خفيف. دوك هكذا البسكويت تاعي نحطو في الفريجيدير، ماشي الكونجيلاتور، نديرو فريجيدير نخليه واحد ساعه يشد بيان روحو. هاد لي بروميي بسكوي ماسكيوه كاع بلا مورينغ ايطاليان. فوالا والدوزيام بسكوي هنايا نديرو هنا سيرو لا كريم. ونيطالي فوالا. دوك هنا فوالا ندور البسكويت ديالي. دائما كي دوروا بالبابي كويسون. هاد البسكويت بزاف خفيفه. هنا ندير بابي كويسون. زيرو ابان بركه. فوالا دوك البلاطو تاعي نديرو فريجيدير على ساعه، نعاودو نولو لكم ان شاء الله. فوالا هنايا باش نوجدو لا مورينغ ايطاليان. هنا عندي 3 بياض بيض. كي تحبي توزني ديري 90 غرام. وهنايا في الكاسرونه عندي 200 غرام تاع السكر والماء. هنايا شوفوا الماء قسمه نشمخها السكر ديالي. فوالا دوك هنايا نوجدو لو سيرو كوي ا 117. لو طون اللي يوجد لي لو سيرو ديالي. هنا لي 3 بلون دوف تاوعي نطلعهم شويه اوناجه. فوالا هنا لو سيرو تاعي 117 درجه راه وجد. دوك نحطو اون فيلي ونخليه يضرب حتى تولي لا مورينغ تاعي شاده روحها وميم طون تبرد.
فوالا شوفوا تولي شاده روحها ودير لو باك دوازو. هذه هي لا مورينغ ايطاليان. فوالا الوغ هنايا نحكم لو كارطون. لا بوش تاعي خديتها ساعه. شوفوا هكذا تشد روحها شويه. فوالا ندير اون كوش خفيفه تاع لا مورينغ ايطاليان. فوالا ندير اون بون كوش او ميم طون ندير عشوائيه انا. فوالا دوك نحط اون بون كوش ونحط. فوالا فوالا ديروها عشوائيا انا. فوالا دوك هنا نكراميليزي لا مورينغ ديالي. فوالا دوك انا هكذا نديرها فريجيدير نخليها تريح واحد نص ساعه. فريجيدير ماشي الكونجيلاتور. ومن بعد كي نجبدها نقطع هاد لي كوتي ونديرو اون بتيت ديكوراسيون ان شاء الله. فوالا هنا لا بوش سيترون مورينغي ولا دوزيام بوش تشوفوها معايا نديرو لو كلاصاج ميروار و سيترون. فوالا درت لكم دو بوش وان شاء الله اللي تعجبكم ديروها. فوالا
هنا في لي كوتي ما يهمش، غتقطعوهم. فوالا دوك الكاطو تاعي الي بيان ماسكي. دوك هنا واش نديرو، دوك لازم نخليه في فريجيدير او موان نخليه 2 سوايع باش يشد روحهم مليح، ونديرو لو كلاصاج ميغوار بالسيترون. فوالا نحطها في الفريجيدير نخليها 2 سوايع. لازم لا كريم شونتيي تشد بيان روحها. تقدروا ميم هاد ليطاب ديروها كيما اليوم، وغدوه من داك ديروا لو كلاصاج ميغوار والسيترون. هنا نوجدوا لو كلاصاج ميغوار والسيترون، سي لو كلاصاج ميغوار بروفيسيونيل. الوغ هنا شوفوا معايا في الكاسرونه عندي الجلوكوز وعندي لا كريم فريش. شوفوا هنا الجلوكوز عندي 150 غرام تاع الجلوكوز. فوالا شوفوا راكم تشوفوا هنايا. فوالا وانا عندي لا كريم فريش عندي 150 غرام، استعملت هذه. فوالا وهنايا السكر عندي 150 غرام. نحطوه في الكاسرونه. هنايا السكر ولا كريم فريش والجلوكوز نحطو فوق النار. لازم هنا الجلوكوز والسكر يذوبوا، معليش يدير معايا الغليه. الوغ دوك نحط الكاسرونه تاعي فوق النار. وهنا عندي لا جيلاتين، لا جيلاتين اون بودر درت 10 غرامات. هنا درت لها شويه ما. وهنا عندي شوكولا بلون، هنا غابيتها باش تجيني سهله كي تدوبلي، عندي 150 غرام. فوالا وهنا عندنا ليكستري تاع لو سيترون، ندير شويه ليكستري دو سيترون هنا باش يمد لنا شويه لو غو و ميم طون لا كولور. وبيان سور نزيد هنايا لو كولورون اون بودر. فوالا شوفوا هنا مازال ما دابش، راني نحرك فيه. شوفوا الجلوكوز مازال ما دابليش، لازم يذوب السكر والجلوكوز. فوالا شوفوا معايا هنايا لو سكر والجلوكوز دابوا معايا، معليش دارت معايا الغليه. دوك هنا نحط لا جيلاتين قلنا 10 غرامات، استعملت لا بودر. ولا درتو لي فوي احكموا لي فوي تاعكم ووزنوهم. دي فوا طيحوا في اون فوي فيها 2 غرام، ودي فوا طيحوا في لا فوي تجي 3 غرام. الوغ نتوما وزنوهم قبل ما تخلطوا لي فوي دو جيلاتين. الوغ نحطها ونحرك. فوالا كي نشوف هنا فوالا جيلاتين اي دابت. نخلط شويه وهنا نحط 150 غرام تاع شوكولا بلون. نحرك. فوالا لو ميلونج تاعي مازال سخون. انا شوكولا بلون ذوبه. فوالا دوك هنايا نميكسي كاع لو ميلونج تاعي كولورون اون بودر. ندير شويه عيني ميزاني. انا نحرك بلا سباتولا باش ما نديروش لي بلداغ. ونشوف فوالا. وهنايا نزيد لها شويه من اكستري لاروم سيترون. هنا تاني تمد لنا لا كولور و ميم طون لو غوا. فوالا راني نشوف هذيك لا كولور راني نحوس عليها. دوك هكذا نحكم مع الميكسور ونميكسي لو كلاصاج ديالي. نميكسيه واحد 4 دقائق. شوفوا كيفاش تميكسيو الكلاصاج تاعكم. ميكسي هكذا وما نطلعش، ما لازمش نطلعوه. لازم لي بغا ميكسور تاعكم ما تطلعوهش باش ما تدخلوش لي بلداغ. شوفوا لا طلعتوه ميلوه شويه بركا. شوفوا كيفاش ندير، نميل غير شويه. فوالا واحد 4 دقائق وانا نميكسي فيه هاد الكلاصاج ميغوار. شوفوا ديروا لي ميم زيتاب كيما خدمنا الكلاصاج ميغوار الاولاني اللي عطيته لكم.
اللي خدمناه بلو لي كونسونطري. هذا واش نبغي فيه لا كريم فريش. هذا لو كلاصاج ميغوار بروفيسيونيل. الوغ دوك هنايا نصفي الكلاصاج ديالي. شوفوا ميم يجيكم هكذا دي بول دار، دونك نقول لكم واش ديروا باش يروحوا لكم. وشنو دو بريفيرونس لو كلاصاج ميغوار واش دور لا في باش تجيكم اون بيل كولور. و بيان سور كي نغلاسي لا بوش تاعي او سيترون نديرو او بان ماري خاص ما يسخن شويه يطلق روحو، ونخليها تولي طومبيراتور 24 دوغري اللي عندها ترمومتر. واللي ما عندهاش ترمومتر لازم الكلاصاج تاعها تخليه يبرد بيان. شوفيه يولي ثقيل كي تبدي بلا سباتول، شوفي تغطيها لك بيان هذيك لا سباتول. لو غاتو تاعك لو مومون اللي تجي تكلاسي اللي تخرجيه من الكونجيلاتور لازم لو غاتو تاعك يكون بيان جامد باش لو كلاصاج ميغوار يشتمتم فيه. فوالا هذا هو لو كلاصاج ميغوار. شوفوا كي نفك بلا سباتول. شوفوا هاد لي بول دار شوفوا كيفاش ديروهم، هما ساهلين كي تبوجيوه هكذا. لي بول دار يروحوا نتوما بوجيوه برك هكذا يروحوا لي بول دار. ولا حطيتوه لو كلاصاج تاعكم في حاجه تاع بلاستيك تقدروا تخبطوه ويخرجوكم لي بول دار. فوالا لو كلاصاج ميغوار بروفيسيونيل اللي درته لكم اليوم. هنا لا كولور نتوما تزيدوا تتحكموا في لو كولورون. هنا لو كلاصاج او سيترون. هنا لي فاصون نحط لكم لو لين في صندوق الوصف. لا كريم او سيترون اللي خدمناها سي لا ميم كونتيتي اللي خدمتها. هنا كي وجدت لي لا كريم او سيترون هكذاك سخونه صفيتها بالصفايه. دوك هنا لا كريم او سيترون تاعي عاودت شدت روحها. الوغ نديرها في لو بان ماري تاع تطلق روحها باش نكلاصي بها لا بوش او سيترون تاعي. هنا حندير كلاصاج او سيترون. لا تحبوا ديروا كلاصاج ميغوار. انا توجور في لي غاتو تاعي نحب ندير لو كلاصاج او سيترون سي لا كريم او سيترون كيما قلت لكم. هنا عاود صفيتها اون دوزيام فوا. فوالا هنا لازم تولي شويه تياد خاطر مازالها سخونه. لو غاتو تاعكم لازم يكون بارد. وكي ديروا لو كلاصاج ميغوار كي تجبدوا لا بوش تاعكم من الفريجيدير عاودوا دخلوها الكونجيلاتور خلوها نص ساعه باش تجمد لكم بيان، باش كي تطلعوا عليها لو كلاصاج ميغوار يشتم تما. اين هذا لو كلاصاج ميغوار. فوالا هنا ما تمسوش لو بلاطو تاعكم بوجيوه بركا. فوالا هكذا تكون نخليها تخطر بيان. من بعد نحيو هاد لي كوتي و بيان سور نديرو اون تيت ديكوراسيون. انا جو بريفير ندير لو كلاصاج او سيترون على لو كلاصاج ميغوار. انا عطيتهم لكم في زوج وانتوما تخيروا اللي يعجبكم. فوالا جيسبر عجبتكم. درت لكم دو بوش او سيترون، درت لكم وحده مورينغي وحده افيك ان كلاصاج او سيترون. ولا تحبوا ديروها بالكلاصاج ميغوار او سيترون كيما تحبوا.